يعني ايه معنى وطن؟ الوطن مش بس اشياء او اماكن، الوطن مش بس مأوى او مساكن لونها فاتح لونها داكن، الوطن مش بس شقة لأ لأ، الوطن اني ما خفش إن قلت ايوة قلت لأ اقول ولكن، ان افرح وقت فرحي ان اهتف اقول يا جرحي، لو يكون الهم واعر او يكون الجرح ماكن، الوطن احساس في وسط القلب ساكن، الوطن اسلوب حياة طوق النجاة ساعة ما يدركني الخطر، الوطن هو الهوى والمستقر، الوطن هو اللي تصحى تنام يأمن لك مسارك، الوطن انك تعيش امن وسلام امن على دارك وجارك، الوطن صمود حدود وجنود اسود بيحموا عارك، هم جدارك يمنعوا عنك حصارك، لو عدو في غفلة حيقدر ياخدوا تارك، الوطن نهر وحضارة شمس ضلة نيل بيجري بأحلى طلة في قلوبنا فروع روافد، الوطن أهرام متاحف أو معابد، الكنايس واقفة بجوار المساجد، والحقيقة كل شيخ ولو طريقة ورب واحد، واحنا عيلة لما نتوحد نشيل أثقالها شيلة، واحنا بنغني ندندن هيلة بيلة، كنا نهزم أي شدة وأي قيلة، مصر مصر يا أحلى الأماكن والمساكن والمواجع والسواكن والجراحات النبيلة، أم سيدة الجميلة والأصيلة، حق مصر إنك تسد المصري دينك، اوعى تحتاج يوم تقول لك انت فينك، اوعى تغفل او تنام عن الناس بتسرق عيني عينك، او تسيب ارهاب بيقتل باسم دينك، او تعس البي تقول يا ود كفاية خد يومينك، ده الوطن محتاج ولاده ولو تصونه رح يصونك، اوعى يوم تتركني ألجأ للسؤال، الكرامة نصطبر ونعيش في جوع بدون سؤال، ما انت عارف كل حال، السؤال أصل المزلة والمزلة في السؤال، والغنى النفس الجنوعة، الغنى مش كتر مال، على الحلال ربك يعينك. الله أكبر عليك.